السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد من فيديوهات فورميني بالدارجة، ومع الشرح ديال لي سين ديال اونتيغون من السن الخامسة للعشرة. اللي كان اول مرة كيشوف فيديوهات ديالنا فمرحبا به، وما ينساش يشترك ويفعل الاشعارات باش يوصلو كل جديد كونسيرنون لو نيفو ديالو. وندوزو مع المشاهد من الخامس الى 10 مشهد. Entre Aimant, le fiancé d'Antigone, la nourrice sort. فكما شفنا في الحلقة اللي فاتت كانت أنتيغون مع لا نوريس في لا سين، فخرجت لا نوريس ودخل ايمون اللي هو الخطيب ديال أنتيغون. Antigone s'excuse pour la dispute d'hier et reconnaît avoir eu tort. Il lui rappelle le soir du bal où il était venu lui demander sa main. فأنتيغون طلبت منه السماحة على الدباز اللي كانوا دابزو نهار قبل، واعترفت بان الخطا كان ديالها، وذكرته بان بالنهار اللي جا في السواق دو بال وهي ما كتطحم والو، جالسه في واحد لو كوان، وخلى البنات كاع المزيونين جا عندها هي وطلب يدها للزواج. ويعني بدات كتسولو واش ما ندمش على ديك النهار، واش كان مقتنع على 100%. Elle dit qu'elle aurait été heureuse d'être sa femme et lui explique pourquoi elle s'est maquillée et parfumée hier. فشرحت له انها كانت كتمنى انها تكون مراته، كانت غتكون سعيده تكون مراته وتنجب معها اطفال، وهي قبل ما تبدا هذا لو ديسكور ديالها شارجي بلي زيموسيون، يعني حلفاتو انه الا كان الصح كيبغيها يسمع حتى الاخر ويخرج ويشد الباب موراه، ما يسولها ما يهضر معاها ما حتى شي حاجه. وهو وافق. عاد هي بدات يعني كتعبر، قالت له ان البارح مشات ماكيات ودارت العطر غير باش تعجبو، تجي عنده تعجبو زعما. وملي هو تفاجأ، ديك المفاجأة ما عجبتهاش فتعصبت. ومهم وبدات كتشرح له انها كانت كتمنى انها دير معاه الاولاد، وانها كانت غتكون سعيدة معاه وانسي دو سويت، بحال كتودعو. Après le départ du fiancé, la sœur rentre afin de raisonner Antigone, mais celle-ci lui apprend qu'elle a commencé à enterrer son frère pendant la nuit. فإسمان دخلت كتجري عند اختها من بعد ما خرج ايمون، وكتحاول ترد لها العقل ديالها وتقول لها يعني حشومه عليك، ما عندك تلقي براسك التهلكه، ما تحاوليش تدفني بولينيس، والا عاد تجيبها في راسك ولا بين دو مور كتسناك. مي اونتيغون شرحت لها بان هادشي سي ترو طار، لانها ديجا الا كومونسي في الليله اللي فاتت، بدات يعني في هذيك الليله حاولت تونتيغيه وبدات كتحف عليه التراب. Créon entre quand Antigone sort. فملي خرجوا لي بيرسوناج اللي كانوا y compris Antigone، دخل Créon. Le garde Jonas vient l'informer que quelqu'un a recouvert le cadavre de Polynice avec un peu de terre ce matin. Le garde Jonas بقى كيتسنى حتى دخلوا الباج ديال كريون، ودخل مرتبك وبقى في الاول كيترعاد ويرغب ويزاوق، وانا راه درنا قرعه وجات فيا باش نجي عندك، وانا راه ماشي مشكل ديالي، وانا رانا عندي الدراري، وكيبكي وكيرغبوا كريون. عقل مالك، عقل شنو كاين؟ هو كيقول له انا راه ما كنتش كان خص يكون الشاف هو اللي يجي، وجات فيا ما عرف شنو. في الاخر عاد طلقها وقال بان راه شي واحد حاول يدفن بولينيس، يعني كب عليه شويه ديال التراب. Il assure que ce n'est pas une bête et qu'ils ont trouvé une pelle près du corps. فكريون بدا كيقول له عندك يكون شي حيوان ولا شي حاجه. فلو غارد قال له حنا مأكدين ماشي حيوان، لان لقينا واحد الباله صغيره ديال بحال اللي كيلعبوا بها الدراري الصغار في البحر محطوطه حدا لو كور، فدليل على ان شي واحد اتر هيومان اللي حاول يدفنو. فمشى الفكر ديالو من الطفل الصغير لان البيل صغيره. D'abord furieux, le roi ne songe désormais qu'à étouffer l'affaire. ففي الاول ارتبك كريون، من بعد بدا كيحاول ما امكن غير القضيه ما تنتشرش، واكد عليه انه لا بغى يسلم بجلده، وكذلك صحابه انهم ما يسلموش لا غارد الناس اللي عايجيو موراهم، يعني حتى كاين افواج اللي كدير لا غارد على بولينيس، يبقاو غير هما باش الوحيدين اللي يبقاو سايقين الخبر غير هما، وان لا خرجت الخبر راه حسابهم غيكون عسير. فكريون كان في بالو غير القضيه ما تنتشرش على ما يشوف حل لهذا المشكل. Créon sort avec son page après le départ du garde.
فكريون et le page ديالو خرجوا من la scène من بعد ما مشى جوناس. Le chœur entre alors. Il explique au public sa conception de la tragédie. فدخل لو كور اللي هو كيجي بحال كيعلق على الاحداث وكيعطي كيقول بان هذه نقطه تحول في المسرى ديال لا تراجيدي ولا المسرحيه ديالنا. À ce moment, Antigone entre en scène poussée par les gardes. Après خرج le chœur ودخلت Antigone مدفوعه شادينها les gardes وجايبينها. Les mains de la fille sont sales car elle a essayé d'enterrer le cadavre de son frère en grattant la terre avec les mains. فدخلت ويدها كانوا موسخين بالرمله والغيس لانها حاولت ملي ما لقاتش البيل باش تدفنوا حاولت تدفنوا بيدها. Les gardes nous apprennent qu'Antigone est revenue sur les lieux en plein jour. فلي gardes بقاو كيشرحوا انها من بعد ما حاولت بالليل وما طاحتش في يدهم عاوتاني ورجعت بالصباح ونهار القهار وكتحاول تونتيغي بلا خوف بلا حشمه. Comme il lui avait pris la petite pelle qu'elle avait utilisée la première fois, il a gratté la terre avec ses ongles. فشرحوا كيفاش انها لقاوها كتونتيغي بيدها وميم ملي حاولوا يشدوها ماشي هي حاولت تهرب ولا توقف لا بالعكس بدات كتزرب تزرب زعما باش تحاول تكب عليه التراب الاكثر ما يمكن زعما. Mais cette fois, on l'a arrêté et les gardes se félicitent et se promettent de fêter leur succès. Et les gardes فرحانين براسهم حيت شدوها وكيقولوا بانهم يحتفلوا بهذا الانجاز اللي داروه. كنتمنى ان هذه الاحداث تكون نالت اعجابكم. سي فغي انا وقفتها في واحد البيك يعني من بعد منا لي سن اللي غيجيو ما اكثر اهميه. كنعطيكم موعد في الحلقه الجايه. ما تنساوش تدعمونا في منصه باتريون راه كاين الشرح يمكن لكم غير تدخلوا ليا وغتلقاو كيفاش المبدا ديال باتريون وشنو كيفاش يمكن لكم تدعمونا. ما تنساوش لايك وديسلايك الا ما عجبكم شي حاجه قولوا لنا شنو اللي ما عجبكمش وبارطاجيو مع اصحابكم وما تنساوش تابوناو الا كانت اول مره وتفعلوا الاشعارات. ساعه سعيده الى الفيديو القادم. السلام عليكم.